السلام خوتي خواتاتي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كدايرين مع الصحة؟ اموركم مزيان؟ وهنايا فيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. وتنقول لكم اخوتي هنايا صباح الخير عليكم ومبروك عواشركم، عواشركم مبروكه، تعيدوا وتعاودوا اخوتي خواتاتي فين ما كنتو، داخل المغرب ولا خارج المغرب، ومن طنجة حتى الكويرة وجميع الدول العربية وفين ما كنتو. تحياتي لكم اخوتي، عيد الاضحى مبارك سعيد. وهنايا شاركنا معكم الطويبله ديالنا المتواضعة البسيطة، وتنتمنى من الله يلقاكم هاد la vidéo بخير وعلى خير وصحيحتكم ان شاء الله على تم الاحوال يا ربي. ودائما الله يخلي لكم صحيحتكم وتعيدوا وتعاودوا وكل عام وانتم بخير وطولة العمر ان شاء الله يا ربي. يخلي لكم ميماتكم ووليداتكم ورجالتكم وعزيزاتكم وكلكم حبابكم، لا يحرم شي واحد من شي واحد اللي عزيز عليه. المهم الطويبله ديالنا متواضعة، شوية الملوي صايبتو، الروز بالحليب ضروري ما تيخطاش الطويبله ديال سعاد في كل عيد، يا اما هو يا اما المحمصه. وعندي البريوش درتهم بالشكلاط، ايوا العصير طحناتو لا اميمة، ايوا والكيكه حتى هي صايبتها اميمة الله يرضي عليها. المهم انا وياها معاونين وهي اللي قادت الطبلة. ايوا هادشي اللي كاين اخواتاتي، الله يخليكم بنياتكم ووليداتكم وصحيحتكم ان شاء الله يا ربي يا ربي الحبيب. وتتمنى من الله صحيحتكم وفي هاد العواشر اللي ما ولدتش مسكينه الله يحل حزامها، واللي والده الله يخلي لها وليداتها ويطول في عمرها وعمرهم وينجح لكم وليداتكم كاملين اخوتي. واللي ماتوا ليه والديه الله يرحمهم، منهم حتى انا والديا خوتي الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيقه القبور في هاد العواشر يا ربي. وهنا هادي هي العيد ديالي، شاركت معاكم حتى هو من مرة فطور. هنا راه فطرنا وصافي ما بقى لهم والو، غيهبطوهم يذبحوهم. ايوا صافي مساكن بحال اللي حاسين. ايوا الله يسمح لينا والله يجعلها من ميزان الحسنات يا ربي. وهنايا راه حنينا ليهم جبهتهم. هذه الام ديالي الله يرحمها كانت تحني ديما البهيمة ديال العيد، تتحني لها ليلة الحنة ديال العيد. ايوا تا انا قصصت معاهم، تا انا يديا درت غير يديا بالحق. ايوا بالصحيحه وطولة العمر يا ربي. هنايا راهم ذبح ياسين هو وولدي، تعاونوا بالحق بالزربه الصراحة ما تعطلوش. انا ما تنذبحش في الدار البنات، كما فاش تنمشي للغابه. ايوا دابا ما عنديش الحديد صراحة، الطوموبيله كنا بعناها صافي وما عندناش فاش غنمشي. ولا بغيتي تمشي خاصك بزاف باش عاد تمشي. الا بغيتي تمشي في المركوب تنعلقو تنخرجوا لقباله العمارة، كلشي الناس راهم تيذبحوا تما، تيعلقوا في الشجر. والله الا الصراحة راه قدام العمارة ديالنا، يعني ماشي بعيدة، تقطعوا نقطع غير الشانطي صافي. اي والله الا الحال سبحان الله البنات بارد هذاك النهار. والله الا هاد الايام الحرارة واخا هكاك الصراحة كاينه الشمس، كاينه الشمس، ولكن ماشي بحال داك الصهد الاخر. وهنا راه كمل ياسين وجاب الحوليه الاخرى. المهم والفت ياخذ ليا الماعز صراحة. هاد العام غالي الغلام بزاف، والماعز تا هو غالي، داكشي علاش خدينا غير جوجات صغيورات. الله يجعل البركة اللهم اديم نعمه واحفظها من الزوال يا ربي. المهم كل واحد راه تيوصل ليه رزقو حتى لعندو، هادشي اللي كاين. المهم تيفرحوا الوليدات والسنة حتى هي، الله يثبت الاجر يا ربي والله يجعلها من ميزان الحسنات. وهنايا راه اختكم سعاد محزمه دايرة التزارة حتى هي تتسلخ مع ياسين. المهم هو ما نجي وانا ما نجي، شوية تحاميت تقابلت عليها انا وولدي، هو تيضرب من جي وانا تضرب من جي. اختكم سعاد تتمشي ها بشوية عليها. تنخاف لا نصدق صالخه سكيطه نسلخ يديا. المهم عيب شوية عليا وصافي. ايوا مزيان الانسان يتعلم ويدير يدو. والله الا البنات راه ساهل السليخ، غير زعمو غير زعمو وصافي. والله الا ساهله، اللي بغات شي كزاره تعيط ليا. ايوا هادشي اللي كاين اخواتي، تنتمناو من الله. تنشاركوا معكم النهار ديالنا كيف ما هو. المهم ديال العيد ديالنا والاجواء ديالنا ديال العيد حتى هي. هادشي اللي كاين اخواتاتي، وهذا هو القصد منه صراحة. كل واحد خيره في دارو، كل واحد اللي مكتب ليه ربي شي حاجة راها تتوصلو. هادشي اللي كاين، تنبغيو نشاركو معكم غير الاجواء اللي عندنا وداكشي اللي درناه راه تنشاركوه معاكم. ايوا المهم اختكم سعاد راه تتسلخ، وربي كبير من السلخ دزت خليتهم هما تيكملوا، مشيت تنشوط في الراس والرجلين. ايوا صافي، حنا كيف ما العادة دائما هادو هما صراحة جيراننا اللي كانوا حدانا في الدوار، الله يعمر لهم الدار، واحسن جيران صراحة. ماشي جيران، راه حنا خوت ماشي جيران. المهم حتى واحد ما تيدوز واحد، تنشعلوا عافية وحده تنشوطوا فيها كاملين، وشي تيقلب لشي وشي حاضر شي وشي تينجر مع شي، وغادي اختكم سعاد راه جالسة تنجر في الراس والكرعين. المهم الصراحة ما طلعت من هنايا حتى طلعت ناضيه، نجرتهم شوطتهم، خويت الكرشه حتى هي، خوينا المصارن، يعني كاع داكشي نضيناه هنايا. وعاد طلعت للدار، عاد غسلتهم، عاد حكيت الريوسه، وعاد ولكن ما نقولش لكم البنات العافية شوطاتني مزيان من وجهي ومن يدي صراحة. الله يسمح لينا والله الله ينجينا وينجيكم من النار ومن عذاب النار يا ربي، الله يجعلنا في الجنة خالدين يا ربي. ايوا هنايا اختكم سعاد راني طلعت وجلست، طلعت طلقت رجليا، ما نكذبش عليكم ديك الوقفة راه لا اله الا الله، عرفتي رجليك تينوض فيهم الربيع والله الا عيينا. بحق كملنا بكري الصراحة العوين شي حاجة. وهنايا راه غسلت هذيك الدواره وحطيتها في الشبكة حدايا. انا كما قلت لكم راه الزيت السدادر الصراحة في العيد الكبير ما تعجبنيش يكونوا السدادر، تعجبني غير الارض صافي، تنفرش غير الموكيط ونتواطاو الارض. وزائد اخرتنا راه غنرجعوا للدار صافي. والله الا الجليسه ديال الارض ما كاينش ما احسن منها الصراحة. اختكم سعاد راه قصات لي يدين، المهم حنيت غير يديا وصافي. وسقيطه الصراحة حطيناها فوق الطابله تما، والصالح حالين الباب نيت والشرجم مبرده ما وقع لها والو الصراحة. انا ما نقردها حتى لا غدا عاد نقردها. وهنا راه ولادي بقى انايا كاع ما وجدت البولفاف وداكشي صايبوه، ما يلا لا قطعوا اللحم وصايبوا البصله ومطيشه. المهم داروا واحد جوج شوايات باللحم، ما نقولش لكم كيفاش جاو بنينين. وانا هنا راه باقا ما وجدتش. المهم كلينا هذاك هو الاول، وعاد وجدنا على خاطرنا. هنا درت التقليه، المهم درت الطروفه ديال اللحم، درنا دوك الهبايل، دوك ديال القرجوطه، المهم داكشي ديال التقليه صافي. درت الخرقوم، شوية البزار، شوية سكينجبير، قزبر حبوب، شوية المروزيه والحامض مصير، وواحد شوية الزيتون. ايوا صافي وسديت عليها البنات. ها هي التقليه شوفوا كيفاش جات. وبولفاف راني صايبته هنايا راه شوينا الصراحة خنقنا الدخان، حطيناه في الباب ديال الدروج، والله الا في الباب ديال الدروج حطيناه وتهنينا من الدخان. المهم التقليه راه شوفوا كيفاش جات البنات، راه ما درتش فيها قطرة ديال الزيت، ما درتهاش فيها. والصراحة درت فيها ديك الطروفه ديال القلب حتى هما، هي تتجي واحد التقليه بنينه البنات. ولا لا يا لالا الكويس ديالاتي والدكيكه النعناع واتاي طالع ضروري البنات من اتاي. المهم الصوينيه وشويتنا شوينا داك البولفاف والشي الاخر كان باقي تما حاطينه. ايوا صافي هذه هي الغديوه ديالنا، ونتمنى من الله يعجبكم هذا النهار. المهم شاركنا معكم الفرحة ديالنا والعواشر ديالنا. المهم حتى شي حاجة ما تنخزنوا على بعضياتنا. وهذا هما الريوس البنات، راه ملي سانينا الغدا الصراحة انا واميمه، انا غسلت المواعن وغسلت بحال هكا الريوسه ووجدت. وهذه البنات راه حيت انا ما ذبحتش الماعز، جارتنا الله يسهل عليها ويجعلها ميزان حسناتها جابت لي حقي من الماعز. والله مسكينه جابت لي حتى من الكبده، حتى من الريه، حتى من بولفاف. والله الا الله يكثر خيرها ويسهل عليها ويخلي لها وليدات يا ربي، الله يحفظها ويحفظ لها ما عز عليها. ايوا هادو هما الجيران وهادو هما الخوت. الصراحة العيد راه فايت في نهارو وكلشي فايت. وهنا الكرشه البنات. الكرشه البنات راني غسلتها ليا اميمه. المهم غسلتها لتحت وعاودتها اميمه. وهذيك الريه راني قطعتها باغا نديرها في الكرداس. والكرداس البنات راني شكان باش ديتها ملحتها وخليتها تبات عريانه باش لاغط غندير بها الكرداس. المهم اللي درتو راه غنشاركو معكم وصافي. المهم قبلوا على اللي شاركتو معكم قبلوا عليه. وهنايا السقيطات راني خليته معاه هنايا ما معلقين ما والو. الصراحة راه ما تيوقع لهم والو.